تروح تخرج كاش ورقة من البلدية تصيب روحك مزوج. جانا victime زي في Alger Centre. في هاد ال caméra cachée نغلطوا للرجال اللي يجوا للبلديه باش يخرجوا شهادة الميلاد ديالهم، ونزيدوا لهم في البيانات باللي راهم مزوجين مع فله ولا ايمان. Extrait naissance. عطيني الكارطه ديالك. ايه ما بالكش واش راهو يستنى فيك. اسمك؟ حماي مصطفى. Date de naissance؟ 27 10 66. 27 10 10 70 lieu. ولوغ. مرتو انتيا جيتو كيف كيف؟ لا اختي خاطر ما نعرفوش انا كيفاش مرتو. سبحان الله العظيم. شوف انا نزوج معك كيما هذا. وش بيكي كيما هذا؟ وش راكي تشوفي فيا خاطر كيما هذا؟ Mais ça va تعاود شي. إيه، تعاود شي. Mais ça va pas انا نزوج واحد كيما انت. اختي حبيت نسقسيك، افري لي هذه دوك هذيك parce que انا ما impossible ندير كيما هذا. شو راح نضربك بسقله نسقك ليها على بالك. وانت يسمى وقيل امن صعب لي انا مرتك، هاك حد جاي تضربني. تعاود شوف قلت لك. لا لا توصلك اذا انا مرتك. علاه صمت صمت صرت على بصله non. كيف يا عم عمرك جاتني كلبه انايا ولا؟ هاد ال problème يتفرا صارت غلطه في ال logiciel ما قدروش نموديفي. وين هذيك تريقله؟ يتريقله في دار شرع. في دار الشرع قطعت الورقة. دار شرع. إيه، موافق نخرج انا اللي تشيك c'est la première fois اللي صرات هكا نجيب لك القدم. معليش حبيت نفهم كي نروح دار شرع واش ندير؟ دقيقة ما تهضرش معايا انا. هو جاتو على غوستو، هو جاتو على غوستو، جاتو على 16. تيريها على بالك، راح نتيريك على بالك. ارواح نتيري parce que انت باك فرحان. انا اللي نغلي. تهضري مع راجلك هكذا مدام. ماشي راجلي، ما تقوليش راجلي بعيد الشر. كي غلطه راني مولاني من grand-père، انا عندي ولاد ولادي راح نشوف فيها. Raison de plus عندك ولاد ولادك تطمع فيا. انا عباك راني حندور عليك انت. انا راهي زعفت ايمان وراح تضربك يا رشا، ردي بالك. عندك كيفاش تيريني ما فهمتش. نتيريك نخبطك في حيط ولا مانيش عارف. عم يتيري وانا. زيادة على بالك. واش كاين واش كاين؟ قال لك بزيف انا مرتو. هاي واش كاين؟ عندك نديري عندك نديري. مسكين تقلق وراح يبدا يضرب. لا بعد الشر. جيت نخرج extrait naissance هادي جيت تقول لي مرتي هذا. معليش خويا خلينا نفروها بيناتنا. وحده بزاف كذا عاد تقول حاجة. لا اوه ال victime تاعنا c'est bon ما ولاش يشوف قدامه. لازم لها jugement، غلطوا logiciel ما قدروش ما نقدروش. Déjà كيفاش تزوج مع واحد عنيف هكذا؟ العنف ضد المرأة، نتيريك هذه هضرة. وانا ندور معاه في دار الشرع. دوري معايا ما ندور معاك يا بنتي. لا لا توصل كذا تدور معايا انايا. ها تحمل ندير هكا اذا نصح لك وحده كيما انا تحمد ربي صباح وعشية تلقني. يتلقاك وعلاش وقتاش تزوجتو؟ بعثوك ليا ولا واش؟ طلق هذه لا خلقتني من الاول كاع. علاش مصطفى؟ تقلق ولا خبط راسك في الحيط ما تدخلني فيك. طلق على بالك. واش ايمان ما تخافيش؟ انا شو شرط ولا تخبط راسك في الحيط؟ انت امنت روحك بلي صح انا مرتك. وتشك يا بالعقل بالعقل. واش خصني؟ انت انا باش شنو ال problème هذا؟ واش لازم تتجنب؟ لا لا توصلك اللي ما يلحقش العنب يقول عليه قارص. تلقني ايه صح يا كان قارص تلقني. وكيف واش بيك باش انا دوكا راك تزوج فيها في papier تلقني. اعطيني كلمتي تفهم هكذا نسمح لك في نفقه في كلش. تلقني برك. Obligé طلقها sinon غادي نشعلها. لازم تدي كامل حقوقها مسيو، لازم تدي كامل حقوقها. تسمع عندي نفقه. اما لا غير النفقة اللي تحطها. تلقني قول لي راكي متلقه وتفراه هنا، ياك تعرف تقول انت طالق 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 وافا ونقصوها هنا. تالق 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 بعد ماشي غير راكي متلقه، انا عارفك كاع. نعم. لا لا انا مزوج، عندي دراري، مزوج ولادي، وانا عندي مرة في الدار الله يبقي يستر يا اخو. هبلتني عن بالي، هبلت هاد المراة يا. كيف انا نزوج معك كيما هذا؟ واش بيكي كيما هذا؟ واش راكي تشوفي فيا قلبي كيما هذا؟ Mais ça va تعاود شي. تعاود شي. انت اللي تعاود شي ça va pas، انا ما نزوجش معك كيما هذا مهبوله. والله غير عن بالي مهبله يا اخو، قلت شبيه يا اخو، اقسم بالله. تلقني. يعطيكم الصحة وسعة فطوركم. بعيد الشر ما نزيدش.